نعود ونلتقي من جديد أصدقائي المبرمجين في درس رقم 3 الخاص بتصميم برنامج المكتب. هذا الدرس سوف نتعرف على ملف آخر موجود في مجلد COS الذي يساعد في إنشاء عدادة للملف الجديد للكتاب. سوف نطلع مع بعض. في الدرس الماضي تعلمنا أن الملف 11084 تم تصميمه من خلال النيو ام. أما هنا فإذا لدينا عدادة هي NEM. NEM ملف إكسل منفصل. عندما يتم فتح هذا الملف، عند إقلاع هذا الملف يتم زيادة رقم في خلية معينة. هذه الخلية تحتوي الآن على رقم 11084. عندما نفتح هذا الملف نلاحظ أن هذه الخلية المعينة أصبح رقمها 11085. فإذا هذا الملف عندما يفتح مبرمج أنه يعطينا رقم جديد زيادة عن الرقم القديم. ماذا نستفيد؟ نستفيد عندما سوف نطلب جديد يذهب إلى NEM، يأخذ هذا الرقم الذي تم إنشاؤه ويحفظ فيه الملف الخاص بالنيو ام. الشرح نظري. سوف نقوم بفتح NEM ونلاحظ أنه هنا في هذا المكان IV12 تم تشكيل رقم 11085. عندما نغلق الملف مع حفظ ونعود ونفتح الملف نلاحظ الآن يعطينا رقم جديد 11086. كيف تتم هذه الأمور؟ عندما نضغط Alt F11 نلاحظ أننا هنا عند This Workbook الخاص بالNEM تم وضع هذه البرمجة. نحن بالIV11 يتم زيادة محتوى الIV11-1. لهذه الحالة نحن نحصل على الرقم الIV12 والIV11. الIV11 خاص لبرمجة أخرى، أما نحن درسنا الآن مخصص بالIV12 الذي يتم توليد العداد. لنأخذ البرنامج بشكل كامل ونلاحظ كيف أن ملف الكتاب الجديد سوف يأخذ عدادة جديدة تابعا للNEM. الآن سوف نطلب كتاب جديد وبشكل تجريبي نضع البيانات. يمكن أن نختار التصنيف، يمكن لا. للاستدلال لاحظ الآن سوف يفتح ملف NEM وسوف يفتح النيو ام. في هذا الزر تم فتح هذه الملفات. نلاحظ تم تشكيل ملف اكسل جديد برقم 11086. نحن على التجريب سقط ال 11085 سهوا. نحن الآن نحصل على 11086. إذا أعدنا وطلبنا NEM نلاحظ يعطينا 11087. نلاحظ أعطانا الرقم 11087. هذا هو درس اليوم. لنأخذ الخطوات البرمجية أيضا. نلاحظ داخل زر كتاب جديد ما تم تفعيله. عندما نغلق البرنامج ونختار Alt F11 ونختار اليوزر فورم وثم كتاب جديد نلاحظ أنه يقف على يوزر فورم 2M. يوزر فورم 2M نلاحظ زر هنا زر يطلب. إننا لاحظنا نيو ام موجود في الدرس الماضي، أما NEM يطلب فتح NEM ويأخذ نسخ للIV12 ويلصقها بالنيو ام في مكان محدد
خاص بالعدادي، ثم يغلق ال NEM مع حفظ. فإذا في هذه المراحل نحن اليوم تعلمنا هذه المراحل. نلتقي غدا إن شاء الله في استكمال نفس الخطوات الخاصة بمستعير جديد. سوف نأخذ طريقة الزر والقالب الموجود للمستعير الجديد. نلتقي غدا إن شاء الله.